السلام عليكم متابعي قناة جوهر المعرفة. علاجات منزلية للتخلص من مشكلات الشخير. الشخير هو مشكلة شائعة جدا تؤثر على العديد من الرجال والنساء، ويمكن لهذا الصوت المزعج أن يؤثر على نومك ويزعج شريك حياتك. ويعتبر الشخير أحد اضطرابات النوم، والشخير الثقيل قد يؤدي إلى عواقب طبية واجتماعية خطيرة. لذلك إذا كنت تعاني من مشكلة الشخير فيجب اتخاذ الخطوات اللازمة لمكافحة هذه المشكلة. هناك العديد من المنتجات المتوفرة لعلاج الشخير، ولكن لم يثبت فعالية معظمها، وليس هناك علاج معجزة للشخير، ولكن بعض التغييرات البسيطة في نمط الحياة مع استخدام العلاجات المنزلية يمكن أن يكون عونا كبيرا في السيطرة على مشكلة الشخير. وفيما يلي بعض من هذه العلاجات: 1. النعناع. الخاصية المضادة للالتهابات في النعناع تساعد في تقليل تورم الأغشية في بطانة الحقل والأنف، وبالتالي تعزز التنفس بسهولة. النعناع يعمل بشكل جيد لعلاج الشخير المؤقت بسبب الحساسية والتعرض للهواء البارد أو الجاف. 2. زيت الزيتون. زيت الزيتون مضاد قوي للالتهابات، وله القدرة على تقليل تورم ممرات الهواء، مما يسهل عملية التنفس. 3. الهيل أو الحبهان. الهيل طارد للبلغم ومضاد للاحتقان، مما يجعله علاج فعال لفتح الممرات الأنفية المسدودة وسهولة مرور الهواء، وبالتالي يقلل من الشخير. 4. مسحوق الكركم. الكركم مطهر ومضاد حيوي قوي، يمكنه علاج الالتهاب ويساعد في الحد من الشخير الثقيل. 5. الثوم. الثوم يساعد في تقليل تراكم المخاط في الممرات الأنفية، كما يعالج التهاب الجهاز التنفسي. 6. البابونج أو الشيح. البابونج له تأثير مضاد للالتهابات، لذلك يمكن أن يساعد في وقف الشخير، كما أن البابونج مرخي للعضلات والأعصاب في جميع أنحاء الحلق، مما يساعد على النوم بشكل أفضل. أعزائي متابعي قناة جوهر المعرفة، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة جوهر المعرفة.